الناس دول بيقولوا لها ان ده يبقى حفيدك وده ابن ابنك، والام بتستغرب جدا وبتدخل وبتسال ابنها ده ابنك بجد؟ بس الولد بيكون مش قادر يفتكر اي حاجه وبيقول لها مش عارف. وام البنت بتقول له من سنه بعد ما رحتوا الحفله ايه اللي حصل؟ وبيقول لها الصراحه مش قادر افتكر اي حاجه، وبتزعل ابنها وبتقول له ازاي انت لسه عيل صغير. وام البنت بتقول لهم قدامكم خيارين، يا ابنك يصلح غلط ويتجوزها او نربي احنا الطفل بس اكتبوا لنا $1,000,000 تعويض. وامه بتقول لها بس ده كتير قوي، وبتقول لها ده اللي عندي لو كان عاجبك، ولو مش عاجبك عادي هبلغ عن ابنك وحبسه. وبتخاف على ابنها وبتقول لها لا تعالي معايا اكتب لك شيك. وبعد ما الاثنين بيمشوا الولد بيكون طيب وبيصدق ان فعلا ده ابنه، وبيقول لها انا عايز اشيله. وبعد ما بياخدوه بيقول لها انا عمري ما هحرمه من حاجه. والبنت بتحس انه كويس بزياده وما بترضاش يخضعه اكتر من كده، وبتقول له الصراحه ان الطفل ده مش ابنك. وبتستغرب وبيقول لها مش ابني ازاي؟ وبتقول له الصراحه ده ابن اختي، وامي عملت كده عشان تاخد من عيلتك الغنيه $1,000,000. واول ما بيجوا بيكون معاها شيك، وام البنت بتقول لها خلاص هي دفعت شيك $1,000,000 واحنا كده مش هنقول حاجه للبوليس. والولد بيقول لها لا انا عايزك تبلغي عليا. وبتستغرب وبتقول له انت بتقول ايه؟ وبنتها بتقول لها الصراحه انا قلت له على كل حاجه عشان اللي بنعمله ده حرام. وام الولد بتاخد منها الشيك وبتقول لها لو انت فعلا جدعه روحي بلغي البوليس. وبتقول لها بنتك دي حرام فيكي. وبتقول لها لو فكرتي تقربي منهم هما الاثنين انا اللي هبلغ عليك البوليس.